الله يرحم لكم الوالدين، حاولوا تتعاملوا. صحاب الطاكسيات الله يجازيكم بخير، خدموا، الله يسهل عليكم. حنا ماشي ضدكم، حنا معاكم، ولكن خدموا. donc انت مني تيوقفك السيد مول الطاكسي تيقول لك اخويا وقف، غتديني البلاصة الفلانيه، راه القانون خاص القانون المفرد اللي كاين حقيقي هو تحل توقف طاكسي احمر، حل الباب ركب. هذا هو القانون ومفارضاه الدوله، فرضاه هذا القانون هذا بانك تحل طاكسي تركب، تركب عاد تقول لي ديني البلاصة الفلانيه، ومن حقه يديك البلاصة الفلانيه. دابا ولاو تيتشرطوا عليك صحاب الطاكسيات اصاحبي. الله يهديهم، بعض المرات ما تيبغوش يهزوا البلايص، وحتى هذيك الطريقة باش كيهضروا ما تيهضرش بواحد الطريقة زوينة على حسب المواطن، معفرين وهضره خايبة من السمطه لتحت. راه خاص واحد اللجنة من الرباط تجي دير واحد التفتيش من طنجه حتى للكوير، كاع الطاكسيات كاملين ديال المغرب. تنعانيو مع صحاب التاكسيات، ما تيبغيش يديك فين ما بغيتي، ما تيبغيش يوقف، وإلا ركبتي معاه ما تتلقى انعدام الاحترام، انعدام النظافه.